حبابنا في كل مكان، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا العدد الجديد من برنامج زهوة اللي تعودتوا عليه. فيه قعدة حلوة، فيه قصرة، فيه فكاهة، وفيه غنوة، وفيه نجوم راح يجونا بقوة. أول فنانة لبات الدعوة اليوم هي الفنانة كميلة نور. صعفتك بزاف، انا صبرت عليك بزاف، راني بديت نخاف وغادي ترميني فيك. صعفتك بزاف، انا صبرت عليك بزاف، راني بديت نخاف وغادي ترميني فيك. E parole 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 بالهدور راني بنيت قصور. Parole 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 parole. سعفتك بزاف، كلمات، الحان واداء الفنانة كميلة نور، اول ضيفه معنا اليوم في برنامج زهوه. ونقول لكم مشاهدينا هذه البداية ومازال مازال. كميلة، مساء الخير، مرحبا بك معنا في زهوه. تفضلي كميلة، يعطيك الصحة على الأغنية، كلمات، ألحان وأدائك. نقول لك مساء النور. مساء الخير والأنوار، مساء الخير الأخ محسن، مساء الخير لكل متتبعين حصة زهوة. واش نقول؟ نتكلم على الأغنية. الواحد في المجال الفني لازم يسعف بزاف باش يوصل؟ نظن يسعف بزاف، يعني حتى الواحد باش يوصل، طبعا حتى يوصل إلى الاحترافية طبعا. لازم يعني لازم يكون انسان هادئ متحمل ويسعف كثير، حتى يعني كي يتمنى انه يوصل طبعا لازم يسعف عندنا كثير. مثل كاميلا يقول شغل مليح يطول، الواحد لازم يصبر، يجتهد باش يحصل على نتيجة. انت ما شاء الله مشوارك طويل، مشوارك الفني، ومؤخرا كاميلا انتقلت الى الكتابة والتلحين. هذه الأغنية كيفاش كانت الظروف باش كتبتيها؟ يعني من قبل ما كنتش نكتب ولا اللحن، يعني كنت نغني من التراث ونغني يعني الاغاني يعني اللي معروفة ولا. وجتني فكرة اني قلت بما اني يعني درت سنوات وسنوات عديدة من الموسيقى الاندلسيه، يعني فيه كثير من المفردات، من العبارات اللي يتعلمها، من الافكار اللي واحد ممكن انه يستلهم منهم، ولا ممكن يعني تجيه فكرة لما لا، يعني نحاول ان يعني بنفسي نكتب الكلمات، وخاصة ان الواحد الفنان مثلا يعرف الشيء اللي يناسب صوته. الشيء اللي يناسب صوته والنوع اللي ممكن يعني يناسبه اكثر. يعني بالنسبة لهذه الاغنية موضوع اجتماعي. يعني هي تحكي على البنت اللي تكون مخطوبه والخطوبه تطول كثير. كي تطول الخطوبة يعني تقول له سعفتك بزاف، صبرت عليك بزاف، انا بديت نخاف ترميني في كاف، لان الوقت طال، وتقول اليامات يعني يفوتوا، الاعوام يفوتوا، والكبر يعني يجي يجري والصغر ما يدومش. صح. انا شيء اللي مطلوب الان انه ما نطولش معك في الاسئلة، وكذلك انت ما تطوليش في الاجوبة كاملة. حنطرح عليك اسئلة سريعه، ما نطولوش كما الفتاة ربما اللي غنيت عليها وخطبوها وطولوا، احنا ما نطولوش في الاسئلة، تكون سريعة. كي نقول لك البيانو واش تقولي لي؟ نقول لك البيانو انا صديق عمري، انا نعزف على آلة البيانو ودرست موسيقى في المعهد الموسيقي بتاع البيانو، هو صديق عمري. الفخرجيه؟ فخرجية من اجمل، نقول انها يعني بقات في الذاكره، بقات راسخة في الذاكره، من اجمل يعني شو نقولوا plus belle expérience، اجمل تجربه كانت في حياتي هي جمعية الفخرجيه. باختصار، زهوه؟ زهوه، واش نقول؟ حط télécommande ما تزابيش، زهوه راهي معاكم. مليحة هذه. الجزائر؟ الجزائر امنا وحبيبتنا، وبنات المناسبة نقول اني درت جو مع الاستاذ وشيخنا عبد القادر شاعو. الجزائر امانه، احنا نحكوا عليها. نعم. اخر كلمه، التراث؟ التراث جديد حبوه، القديم ما تفرط فيه. وهذا هو شعارنا في البرنامج. انت كميلة من الفنانات اللي يحافظوا على التراث الاندلسي. الان حنستقبلوا فنان جزائري اخر يحافظ على التراث الشاوي، هو الفنان حسن دادي. إيه بلادي نجني نتمنى يا ربي يا دهنا نجني نتمنى يا ربي يا دهنا. الحبابة ما فيكم الأمانة، وياي الحبابة وياي الصحابة، وياي الحبابة ما فيكم الأمانة. وياي الحبابة وياي الأصحابة وياي الحبابة ما فيكم الأمانة. مش الأمانة ذيك ما وقيودانا نانا العذاب زرزقنا يا مانا، مش الأمانة ذيك ما وقيودانا نانا العذاب زرزقنا يا مانا. وياي الحبابة وياي الأصحابة وياي الحبابة ما فيكم الأمانة. ياكم عند البابا جيبي مليانة، فوقك سحابة والشمس تبانة، يلقاكم عند البابا جيبي مليانة، فوقك سحابة والشمس تبانة، وياي الحبابة وياي الأصحابة وياي الحبابة ما فيكم الأمانة. وياي الحبابة وياي الصحابة وياي الحبابة ما فيكم الأمانة، وياي الحبابة وياي الصحابة وياي الحبابة. الفنان المحبوب حسن دادي غنى الحباب، نهدوها الكامل حبابنا اللي راهم يشوفوا فينا، ونرحبوا بحبيبنا حسن دادي. مساء الخير، تفضل معنا حسن في برنامج زهوة، مرحبا بك. الله يسلمك، السلام عليكم. معليكش. Ça va، لاباس الحمد لله. مرحبا بك حسن، وش الله رايك؟ يحفظك، لاباس الحمد لله. الحمد لله. اغنية الحباب، Oui. مع انه الموضوع شوية سلبي يعني، Oui. تحكي على C'est هذو حوايج qui arrivent dans la vie، شغل واحد يتقاس من اعز الاصدقاء تاعو. حاولت نترجم هذا في un sujet في الغنية. الفنان بطبيعته انه يغني واش يحس، وفنان رسالة، donc غنيت الاحباب parce que تقست من الموضوع هذا شوية. هذه الأغنية اللي استمتعنا بها اليوم هي من تلحين حسن دادي. وحب نعرف إن كان كاملة ولا حسن، الفنان تجيه لحظة إلهام ويجيه لحن في باله، أنت كيفاش دير باش تشفى على انا اللحن؟ ما قريتش موسيقى ولا انا تعلمت يعني نغني هكذاك، كما نصف تاع المغنيين، يعني موهبة اعطاها لي الرب سبحانه. سبحانه. يجيني كي نقول لك يعني درت اغنية ماشي لحنتها ولا اعزف ولا آلة عود ولا نعزف على آلة. انا جيني شغل يجيوني نعود نسوق ولا نعود متكي ولا يجيوني des airs هكذا. C'est des petites chansonnettes, des airs. حبيت نعرف كيفاش دير تسجلها. نسجلها في مثلا نعود نمشي نسجل في ال portable، نسجلها في ال portable باش ما تروحليش، باش كي نروح للاستوديو نقول له دير لي هذا l'air هذا. وكاميلا كيفاش دير؟ كيف؟ بالنسبة لي نقول لك انا بصفة عامة يعني كي تجيني الفكرة بعض الاحيان انا في الليل نكون نايمة، تجيني الفكرة نقول نتذكرها، نقول لا نوض نكتبها، نوض باش تكون متاكدة بلي ما راحتليش. كي تجي خاصة الفكره من بعد يعني نحن نتابعوا في كتابه النص، لكن الفكرة كي تجيني في الليل نوض نكتبها باش نتاكد بلي ما تروحليش. احنا مازلنا مع المشاهدين في هذا السهره، ومادام حسن راهو حاضر معنا. حسن اللي انت تهتم بزاف بالاغنيه الشاويه وتحس انك مسؤول انك تحافظ عليها وتنقلها للاجيال كامل اللي يحبوا الاغنية الشاويه. هدينا لهم الاغنية الاولى وحنزيدوا نهدوا لهم ثاني اغنيه، لكن لازم نسمعوا العيطه حسن، لازم. كيما تبغيو، درك ولا من بعد؟ لا لا دوكا. دركا. محسن ديما دير لي هكذا. دائما رستم حاب يسمع العيطه باش يخدم رستم. وهنا ليلي يا ليلي ليلي وهلايلي وايلي يا رستم اخويا. هذه رستم والكامل اللي يحبوا العيطة شوية. حسن ضيفنا اليوم في برنامج زهوة مع كاميلا. كاميلا اللي كانت قالت أنه عندها أغنية على الجزائر، أنت حسن عندك أغنية راح نحكوا عليها، لكن احنا في زهوة لازم نكونوا ثلاثة، وكاين أغنية تتغنى في الشعبي اسمها ثلاثة زهوة ومراحة، باش يكون الزهو ويكون المرح لازم ضيفنا ثالث يكون معنا. وثلاثة زهوة ومراحة نعقب لك على ثلاثة زهوة لازم في الألبوم هذا تاعي اللي خرج. نأدي يعني بعد تشاور مع les artistes algérois، يعني قلت لهم بغيت انا ندير une chanson algéroise بالشاويه، خيروا لي ثلاثة زهوة ومراحة اللي نأديها انا بالشاويه وشاعو يأديها بالعربية. لازم لا يكون معنا شاعو باش يكملنا الحكاية. الفنان القدير عبد القادر شاعو في برنامج زهوة، لكن بعد الفاصل. قلت الغزال يزورني ساعة في النهار، ياك سكران بالهوى حالو حالو معذور، تخبي الليلي مع نهاري بتخمار، من خمر الحبليس من خمر المعصوبور، اللي حالو بحال حالي راهو يعذر. عساك انا اللي كويت يا سيدي، عساك انا اللي كويت بحسن الحور، مريم مريم فيك لا نسلم، في حبك دايم يا تيها عليا، مريم مريم فيك لا نسلم، في حبك دايم يا تيها عليا. وين نلقاك تمتع في بهذاك يا طب دايا، خنتي العابد ربي شابد، جازيتيني بالصد بعد دون فيا. مريم مريم فيك لا نسلم، دايم يا جزائرية. غرة وحواجب عيون والنشاشب، الشفر بيهم تعذب سيوف هندية، أقوى باسي حرم نعاسي، ما عرفتش نواسي وداقت بيا. مريم مريم فيك لا نسلم، حبك دايم يا تايه عليا. سيقان بالخلاخل تمشي وتتزعبل، قدام بحناني تخجل زادوا ليكيا، تمي توصفي في زين والفي، من هو عشيق كيف يفهم معنايا. مريم مريم فيك لا نسلم، في حبك دايم يا تايه عليا. مريم مريم فيك لا نسلم، في حبك دايم يا تايه عليا. يا العذراء وين مواليك انا خطيب، وين دارك وين العنوان لا لا، قلبي شافك ونضر حياك وصل رطيب، بالادب سلبتي الفكار يا لا لا. يا العذراء حمامة السطاح والحال راح، خبريني بالرضا والسماح وين رايحة، زودينا قيموا الفرح قولي شبح للمحافل وقديم صباح يا لا لا. يا العذراء وين ماليك انا خطيب، وين دارك وين العنوان يا لالا، قلب شافك وانظر حياك وصل رطيب، بالادب سلبتي الفكار يا لا لا. يا العذراء بنت الفحول ريمة الول، غير قولي قولك مقبول لينا حلا، بالصفا والشرع المنزول همي يزول، الشهود وقاضي وعدول سعدي ضياء. يا العذراء وين ماليك انا خطيب، وين دارك وين العنوان يا لالا، قلب شافك وانظر حياك وصل خطيب، بالادب سلبتي الفكار يا لالا. يا العذراء وين مواليك انا خطيب، وين دارك وين العنوان لا لا، قلب شافك وانظر حياك وصل خطيب، بالادب سلبتي الفكار يا لا لا. يا العذراء وين مواليك انا خطيب، وين دارك وين العنوان يا لالا، قلب شافك وانظر حياك وصل خطيب، بالادب سلبتي الفكار يا لا لا. الله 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 على صوت الفنان القدير عبد القادر شاعو اللي نشكروه على تلبية دعوة برنامج زهوة. كذلك الشكر موصول للفرقة الموسيقية بقيادة فيصل طويل الفنان القدير عبد القادر شاعو. غنى يا العذراء وين ماليك، كان خطيب هذه الأغنية اللي غناها قبل 30 سنة وعاودها اليوم وما زلنا نحبوها ونحبوا الفنان عبد القادر شاعو اللي حاضر معنا اليوم. شيخنا. مرحبا بك معنا، تفضل مع كاميلا، مع حسن دادي اللي كان يحكي عليك قبل الفاصل، وكاميلا اللي اكيد حكات عليك في بداية البرنامج. مساء الخير شيخنا. مساء الخير عليكم ويعطيكم الصحة على هذه العرضة السعيدة اللي رانا الله يبارك قدام فنانين، ويا حسن أخت كاملة الله يبارك، وانت محسن. الله يسلمك، وانت شبح القعدة ودوكا صح ولا ثلاثة زهوه ومراحه ها حسن؟ إن شاء الله. هاوي هذه فكرة شابة درناها. تفضلوا. احنا اللي اسمح لي نقول احنا اللي نتشرفوا باستاذنا وشيخنا عبد القادر شاعو، ربي يطول في عمره ويخليه إن شاء الله. للفن الجزائري. وانا صح أنا سعيدة اني يعني في نفس البلاتو مع عملاق الاغنية الشاويه وعملاق اغنية الشعبي. وانت؟ انا نعقب على كلام الاخت تفضل. كاميلا، الفنانة كاميلا، نقول باللي عبد القادر انا كنت صغير ونتفرج عليه على الشاشة، وجا الوقت وين وليت نغني مع سي عبد القادر، شي شرف لينا يعني اللي رانا قاعدين معاه. هو خفيف الروح، ما يخفالكش بلي خفيف الروح. الله يسلمك. وفنان فنان فنان صح، يعني فنان فنان، parce que علاش عنده الطابع نتاعو. انا شفت المغنيين تاع الشعبي اللي عنده son cachet spécial شاعو. ما كانش واحد يدير cachet تاع شاعو وحده يغني، عنده sa façon de chanter propre عبد القادر شاعو، يعني ما كانش لي. والحاجة اللي لاحظوها سي عبد القادر انه كي نسمعوا مثلا الاغنية اللي اديتها اليوم، سمعوها قبل ربما 30 سنة، ما شاء الله مازال محافظ على نفس الصوت يعني. يا خويا واش تحب نقول لكم، كما قال خويا حسن قلنا السر. Bon قولوا الكاميلا وحسن مش يقارديو الصوت على 30 سنة، ان شاء الله حسن يبقى يدير العيطه هذه اللي كل مرة طلبها. هذا شيء واش تحب نقول لكم، يعني هذا شيء الهي كما خلقنا رب العالمين، كل واحد كيفاش عطالو. وانا نتحافظ بزاف على الصوت على كل حال، ما انسان ما ورانا ها والحمد لله. حسن احكي لنا، احنا الفن عبد القادر شاعو وكل المشاهدين نعرفوا مشواره الفني اللي كامل نعرفوه متشرفين به، احكي لنا على عبد القادر شاعو الانسان. الانسان اني قلت لك سبق قلت لك انه خفيف الروح. ما يزعفش، احكي لنا. يقادر كل الفنانين، يعني كل، يعني سواء صغير سواء كبير، الناس كل يقادرهم، الناس كل تحترمه، الناس كل يحترموه. وفي نفس الوقت تسمعنا شغل درنا بزاف les tournées مع بعض. ولا لا هو تاع كيف راك شو غير يشوفني يضحك سما كي يضحك باينة كاينه حاجة لازم نعرفوها. يعني كاميلا والله العظيم لازم غير يحكوا لنا. يعني قلنا واش هو السر؟ لا تضحكي، شوف لا الاستاذ. خاطش مانيش عارف دوك هو صبتو يعني تاع الضحك. هو اللي يضحك، نجبدوا حوايج هكذا بيناتنا يضحك. ما يعطي هو والله السر، العظيم هذا صافي. السر تاع الاستاذ وعلاش قاعد صغير. صافي. انه هو يعني يحب كي يتلاقى مع الناس يعني Voilà. عنده يعني بعد يعني مش النكت يعني في طريقته في يعني ses réactions des fois انا معاه يعني طبعا كما قال لك استاذ ما تقدرش ما تحترموش لانه يعني يحتم عليك باش تحترمه كشخصيته كانسان وكفنان. الله يسلمك، الله يسلمك. لكن يعني هو الصح خفيف الظل وخفيف الروح. فكرت عفسه مع عبد القادر تسمى شغل، كنا واحد النهار في واحد الحفل، وانا اسمع شغل هو يعرفني كنت رقيق ومن بعد وليت سمنت. الميكروفون برك. كنت رقيق ومن بعد وليت سمنت، قال لي تلقاني، قال لي حسن بزاف هكذا شغل بزاف. وهذيك الليلة تاع الحفل هذاك شغل لبست حوايج شغل شوية ضيقين هكذا، هو شغل بانت السمانه نتاعي بزاف بزاف. قلت له نور الدين درك نطلع في escalier باش ندخل sur scène ونعاود ندور. كي انونساني مراد زيروني في sur scène قال نقدم لكم حيو حسن ثاني دادي. مراد. حيو خونا مراد ثاني. كي انونساني قال لكم نقدم لكم حسن دادي الاغنية الشاويه. طلعت زوج درجات، هي ثلاث درجات، طلعت زوج درجات عاود درت لقيت عبد القادر يقول لهم بزاف سمين بزاف. هذا هو خفة الدم واللي تخليه محبوب عند كامل الفنانين وحتى عند الجمهور. والجمهور شاف مؤخرا التعامل بينك وبين كاميلا. كاميلا تحكي لنا كيفاش جات الأغنية، لأنك أنت كتبتيها ولحنتيها. أنا كتبتها ولحنتها. علاش خيرتي بالتحديد الأستاذ عبد يعني القادر احنا شاعر؟ كيفاش جات الفكرة هذه؟ يعني احنا كنا في نفس البلاتو في البهجة، وكان معايا الأستاذ، كان سمع أغنية من أغنياتي، ما تقال لي تكتبي، قلت له نكتب. قلت له كان ندير اغنية تغني معايا، محسوب انت استاذ يعني الله يبارك تغني معايا. قال لي نغني معاك علاش لا، لما انا الا عجبتني الاغنية الصوت راني نعرفه، الصوت راني مقتنع به، دوك الاغنية الا عجبتني. قلت له دوك نفكر فيها. انا كي فكرت قلت يعني واش ممكن انا ندير اغنية مع استاذ من هذا يعني استاذ تاع قيمة، استاذ شاع وكامل، لازم نفكر في موضوع يناسبنا احنا الاثنين. انا قلت واش يربطنا؟ تربطنا الجزائر. تربطنا الجزائر اللي هي امنا. قاعدة نفكر واش ندير، كيفاش نكتب. قلت فكرت قلت لما لا نقول انا جزائري، يعني هو يقول انا جزائري وانا نقول انا جزائرية. لو ما نقولوا انه الفنان عبد القادر شاعو يعني كل فنان يغني معك اكيد تزيد له. انت غنيت مع السيدة ناديه بن يوسف اغنية على الوالدين، مع ندى الريحان اغنية على الاب وبنته، ومع كاميلا غنيتوا على امنا كامل اللي هي الجزائر. والله الحق يعني من بعد كي سمعت الاغنية vraiment ça m'a touché، يعني الحق parce que جات على الجور تاعي وعطات لها واحد الحنانه يعني، وانسان انا نازلت على كل حال كما قال الصوت الحمد لله، وهي عجب. وزاد أنا ما ننساوش على كل حال سعيد كزيم، سعد هو اللي دار l'arrangement تاعها، يعني رجعت vraiment. على العموم الاغنية سمعناها وشاهدنا الكليب من اجمل الاغاني اللي تغنت على البلاد. وانت كذلك حسن مبادرة طيبة انك كذلك في البومك الاخير اغنية حنا خاوه اللي جمعتك مع صوت نسوي مع تغني بالقبائليه طاوس وصوت نسوي اخر. وشي الجميل انك انت غنيت بالقبيليه وطاوس غنت بالشاويه. درنا la vraie fusion وين لا وانا درت نغني بالقبائليه وهي تغني بالشاويه. والعنوان الاغنية احنا خاوه. احنا خاوه. وهذه الجزائر. des frères. صح. وفي زهوه اليوم يعني شوف الصدفة، كاميلا غنت على الزواج هذوك اللي يطولوا، وعبد القادر شاعو غناك شغل يلعب وين مالك. يعني نبقاو في الزواج لكن هذه المرة في قلب فكاهي، دائما مع الفنان الفكاهي عثمان 213. أنا اليوم جيت وجبت لكم معايا بطا حلوة على خاطر راني فرحان اليوم إن شاء الله ندخل القفص الذهبي، رايح نتزوج. في الأول بابا ما حبش، قال لي وليدي أنت راك مزوج ما لازمش تزيد تزوج. قال لي وليدي أنا اللي نتزوج، أنا وليدي نوض على 5 تاع الصباح أروح نخدم، ما نوليش حتى 10 نتعشى ونرقد، نشوف يماك على 5 ونزيد نشوفها على 10 تاع الليل. بصح انت وليدي كي تنوض صباح لالا هي تبيبيلك، تلاقاو كيما الكوس، تروحو كيف كيف، دخلوا la fac كيف كيف، تريحوا في l'amphi كيف كيف، كي تعاودوا ترجعوا تفارقوا كيما الكوس، وتعيط لك في التليفون تقعد تهدر بال numéro favori حتى 12 تاع الليل. بقول لي وليدي شكون مزوج انا ولا انت؟ mais هكذاك وبابا قنعته، جبتها له بجهة تاع الدين، قلت له الزواج نصف الدين، parce que بابا كي يسمع الدين يبراتيكي. كان رحنا نخطبوها، باباها نوض طفله قال له هالحاجه هي بنتي نوريها لكم في عمرها 21 تقرا في la fac. بابا ناض قال له قعد يا محمد، قول وليدي يحكي لك على بنتك يعرفها خير منك. كي لحقوا للصداق بابا قال له ما نمدو والو، دراهمكم ديتوهم. انا وليدي كان كل يوم يشري لها sandwich complet شاورما وقرعه كازوز ويفليكسي لها، يعني 60,000 à jour، كي ديرها في 30 يوم 1,800,000 في العام. راك دير الحساب راك تلقى باللي لازم انتو تردوا لنا الصرف. في la fin تزوجنا، درنا العرس، الحنة دارها عبد القادر شاعو، وفي العرس عرضنا حسن دادي وكاميليا. ولا حبيتو تشوفوا la fin تاع l'histoire ما تزابيوش، مازال الحلقة الثانية. يعطيك الصحة عثمان 213. رانا نستناو في الحلقة الثانية من العرض الفكاهي. احنا مازلنا في حلقة اليوم اللي فيها حسن دادي، كابيلا نور، ونور قاع وحاضر بحضور عبد القادر شاعو اللي راهم. يا اخي ما قلقكش حسن الميكروفون؟ كان فرحت والله غير حتى ما على باليش. انا البارح كي كنا نريبيتي والله ما قلتوليش شكون، يعني même كاميليا. C'est une surprise ثاني، والله ما على بالي. غنيتوا على الجزائر امانه. الجزائر. هاي نسمعوا مقطع. نقول انا جزائري. انا جزائري انا. وانا جزائرية. انا جزائري انا. انا جزائرية، بلادي يما اللي تعز عليا، ما نخدع بلادي لا لا، ما نخون جدادي لا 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 لا، ما نخدع بلادي لا لا، ما نخون جدادي لا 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 لا، صوت الشهداء ينادي أمانة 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 في رقبة ولادي، أمانة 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 في رقبة ولادي الجزائر. الله الله الله، ربي يحفظكم للجزائر ويحفظ الجزائر لينا كامل. حسن، انت كذلك مع عبد القادر الشاعو تلاقيتوا في اكثر من مرة. احكي لي الحفل اللي درتوه بقى لكم في البال كيف ان كان داخل الوطن ولا خارج الوطن؟ Normalement تبان لي حفل اختتام السنة الجزائرية بفرنسا. نعم. في بارسي كان حفل. Palais des Congrès. Oui، كان حفل ما شاء الله ما شاء الله، يعني اللي حضراته كل الجالية الجزائرية كل. نسلموا عليهم يشوفوا فينا من خلال même les Marocains، Canal Algérie الجزائري، les Tunisiens، كل جو. كان حفل يعني في بأتم معنى الكلمة، كان منقول على المباشر الاظن، وكان فتحته انا بعين الكرمة يعني اظن عيطه هذيك تاع ما لا عيط عندنا درك عيط. وين؟ طلبها شاعو ما نقدروش نقولوا له لا لا. تفضل الاولى تاع رستم، deuxième تاع لا لا، tellement كي نحبوا بزاف نحب نسمعوا، نحب نسمع la façon تاعو كيفاش يغني، parce que c'est spécial، عنده façon spéciale de chanter عبد القادر. ما فهمتش منين، est-ce que الخانات هذوك يجيبهم ولا يجي ولا ما فهمتش، ويحطهم في بلايصهم. الله يسلمك الله يسلمك. ما شاء الله. حسن ميرسي خويا. يلا طلب منك العيطه ويدير عيطه. عيطك ويكون معك سي عبد القادر. نحبك باش تعيط. الله الله. وشكون اللي تحبوا يطلع معك في الطوموبيل؟ يا ربي. لازم تدير العيطه باش نفهموا المشاهدين. راني يا حواسة في بلاد الناس وحاي، في بلاد الناس ماني لباس وحاي. لازم ترد له شيخنا، لازم ترد له حاجة شعبي كي تكونوا في الطوموبيل مع الصحاب وزليل بنجومو يا محلى قعدة الحباب في هاد الليلة إن شاء الله يدوموا. يا لا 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 مشاهدينا، هذه أجواء تعيشوها برك في برنامج زهوة. مازلنا مكملين معكم مع الفنان حسن دادي، الفنان عبد القادر شاعو، والفنانة كميلة نور. حسن، اليوم حتسمعنا أغنية من التراث. يعني هي une chanson قديمة ومن التراث، فيها trois chansonnettes هكذا ورا بعضهم، هما كل من تراث من تاع الرحابه اللي عاودناها، عاود درتها في ال moderne. عموما حنفكروا معك اغنية البرية. برية مع الفرقة الموسيقية. برك بغيت نقول حاجة برك محسن، معليش. نضر منها بصح مانيش انا لا لا، هذا كاين الكاميرات على بالي. عبد القادر خلاص بالصحة وراح ينقص شوية. الشيان. Parce que انا عرفتو نهار عرفتو كان رقيق، نهار سمان قريب غلط فيه. تفضل الفنان حسن دادي بعد الفاصل. فراق صعب والحالة يا هاي يا هو يا همم يا همم يا. يهوي تخصب ذو بندير، هاوي تخصب ذو بندير، نحاوس من عدو شير. يهوي تخصب ذو بندير، هاوي تخصب ذو بندير، نحاوس من عدو شير. يهوي تخصب ذو بندير، هاوي تخصب ذو بندير، نحاوس من عدو شير. يا بلادي يا. النغمة الشاوية حضر معنا اليوم بحضور الفنان حسن دادي اللي غنى على البرية. أنتم مشاهدينا إذا حبيتوا تبعتونا برية، عنوانه هو برنامج زهوة 3 شارع الاستقلال، مديرية إنتاج البرامج للتلفزيون الجزائري، ولا أسرع وأضمن موقعنا على الفيسبوك facebook.com/zahwa.tv هكاي باش تبعتونا براوات. يعطيك الصحة حسن. الله يسلمك. البرية وصلت. وصلت البرية. ما شاء الله على صوتك، يعني الله تكون يحفظك. رقيق ولا سمين، الصوت ما شاء الله. يا أخي عبد القادر، كيف واش رايك؟ Oui. الصوت ولا باس. علاش كاش قلت له انا عيط؟ كنت نعم دير باللي- sport كي كنت صغير حسن؟ كنت دير foot. ancien footballeur، oui. أها. اي وصلت حتى تقريب l'équipe nationale espoir. وبعد؟ ومن بعد رحت درت حفلة في عنابه وما رحتش درت la sélection. اش رايك يا عبد القادر، لو كان تبع ال foot خير ولا كي تبع الفن خير؟ كنت footballeur. Oui. شفت غير هذه ما مفاجآت عجبتش بها. والله ما عندي جديدة هذه، والله مليحة هذه، وانا ما كملتش. كانت عندي في la sélection، تسمى كنا نديرو sélection في الصيف باش نجيو l'Alger، puisque درنا régional بقات تاع zonal، يعني تاع الشرق كل. درنا نديرو sélection في الصيف باش اللي حكموهم يطلعوا l'équipe nationale في espoir. espoir في الجزائر. وكانت طاحت لي مع groupe يور حفل في مدينة عنابه مع الفرقة تاعي الاولى، Groupe يور. رحت l'entraîneur ذيك الليلة اللي راح يدينا la sélection، حكمونا حنا في 4 4 joueurs باش يدينا la sélection. واش كنت تلعب برك؟ كنت لعب les postes تاع la défense كل تقريبا، beaucoup plus stoppeur. يعطيك الصحة. كملنا. رحت الحفل في العنابه وما رحتش l'équipe nationale. شفت خير الفن على الرياضة. حبست الرياضة تماما يعني لا. بعد لا، بعد كملت نلعب، لا نغني ونلعب. علاش كانوا العيطات هذوك؟ كي حبس. C'est sûr. لا، وقع لي مشكل الاخ محسن، ماشي مشكل mais j'étais blessé، للدرك دايروني نعاني منه. لاباس. دارني discal، درت un tacle هكذا، ايه شغل un tacle، وقع لي un entassement des vertèbres، من ثم حبست. يعني عفوا كسلكت اللي عندك صوت، يعني هاو كنت رياضي برك. ديما. الحمد لله. يعني الحمد لله وربحناك، يعني ما ربحناكش كلاعب كرة قدم، ربحناك كفنان، وهذا هو الفنان حسن دادي خير الراي انه يكمل كفنان. معليش انا درك نولي انا نسالك، خلوني لا سمحوا لي عبد القادر والاخت كاميله. على ما تسقسيش كاميرا خير. انا قلت لهم لا سمحوا لي، لا سمحوا لي هم. لا لا لا، نسمحوا لك. سمحوا لي، حنا نبوزيو له la question درك ماشي هو. ها معليش تجيب لنا مصباح تدخل عليا، جيب لنا عيطه، جيب لنا عيطه، معليش دير لي حويجه. ان شاء الله بعد ما نروح نسمعوا كاميلا. كاميلا حتغني لنا اغنية للسيدة. لا لا، نغني حتى تغني انت. كنت مامين. عبد القادر عاون. انا ما على باليش بلي يغني هذه، سمعتها جديدة ثاني. عبد القادر. يلا واش من الاغنية؟ اعطوني الاغنية السهلة كاع اللي تتغنى. عن بالي تحب خليجي محسن. لا لا لا، انا نحب جزائري، نعرف غير يا رايح. بلادي هي الجزائر. مليح. Oui بصح صعيبة. بلادي هي الجزائر. وعليها راني حاير. وبغيت نروح لها زاير. ايوه. كملوا. الولف كيف سهل الفراق ما قدرت عنه. الولف كيف سهل والفراق ما قدرت عنه. الله الله. انا نتمنى المشاهدين ما يفارقوناش، يسمحوا لي هذا ما حبيتش نرد حسن وعبد القادر. يعطيك الصحة. وكاميلا، ودوك نعاودوا نقولوا الاهل الاختصاص باش نحيوا السيدة سلوى باغنية كيف راي يهمني. نعم. انا رايكم اليوم همني تاع الصح، ما زيدش قاعد تبعكم. لا كنت في المستوى. كاميلا خلوك تتفضلي مع الفرقة الموسيقية كيف راي الهمني للسيدة سلوى في برنامج زهوه. درت غردك فيا، درت غردك. عرفتك تكويني وانا عارفة، عرفتك تكويني وانا عارفة، عرفتك تكويني وعرفتك تكويني وديتك على النياب وزدت زخت بيك وعليك زدت زخت بيك. ما بقى من ينيني وانا ما بقى من ينيني، وما بقى من ينيني، ما بقى من ينيني وغير قلة الراية وزدت شعت بيك وعدي وزدت شعت بيك. ومن المحاين شفاني الشهد في رأيي هو اللي بغاك، هو اللي بغاك. ومن المحاين شفاني الشهد في رأيي هو اللي بغاك، هو اللي بغاك. الشهد في رأيي هو اللي بغاك، هو اللي بغاك. ما دومش القلب دام السلاك كيف رايي يهمني درت غردك فيا، درت غردك فيا ومازالني معاك، مازالني معاك. علاش مازالني معاك؟ من ساعي خايني دير كيما تبغي، دير كيما تبغي. ربي اللي عطاك، ربي اللي عطاك يا وادي، ربي اللي عطاك. وما دوم الشدة بدا من السلاك، بدا من السلاك. وما دوم الشدة بدا من السلاك. كيف رايي يهمني درت غردك فيا ومازالني معاك. اليوم الفنانين ضيوف عدد اليوم داروا رايهم فيا ومازالني معاهم. يعطيك الصحة كاميلاتي تاني معاهم اليوم. تفاهمتوا مع رستم. شكرا. يعطيك الصحة على الأغنية، نحيوا بها السيدة سلوى. نحيوها طبعا. يعني نقول بالنسبة للسيدة سلوى هي فنانة يعني اللي بقى اسمها ويبقى دائما، وكما نقول ان شاء الله هو مازالها في ميدان الفني ربي يطول في عمرها. لكن يعني من النساء يعني اللي مثلوا احسن تمثيل للاغنية الجزائرية. صح، ووصلوها يعني حتى في العالم العربي. نعم. سيده سلوى، رابح درياسه ربي يطول في عمرهم، بدون فضائيات وصلوا الاغنية الجزائرية. سي عبد القادر شاعو، ما شاء الله كي نسمعوا هذه الاغنية ولا اغاني انت اديتهم تاع الجيل وين كانت الاغنية الجزائرية في العصر الذهبي، انت في رايك علاش اغاني كيما هذوك ما نقدروش نسمعوهم اليوم؟ اغاني جديدة واحد اخرين في هذا المستوى. والله انا نقول لك الصح، انا نحب الاغاني تاع زمان، ما في الحين اللي نسمعوا انا سواء في الشعبي تاع زمان. لو كان نبدا دوك نقول لك يعني الله يرحمهم اللي كيما حداد الجلالي اللي عطى يعني الاغاني تاع زمان كيفاش كذا وكيفاش. محبوباتي. محبوباتي يعني جايك على كل محبوباتي الله يرحمه، وجايين اخرين كيما معطي بشير كذا الله يرحمه، الحاج حشلاف، حبيب ميسوم الله يرحمه كذلك، وروح ما ارحم وذكر كما قال الله، اذكر وارحم. ربي يطول في عمرك ان شاء الله. وكامل الفنانين الجزائريين اللي راهم يشوفوا فينا نحييهم ان كانوا داخل او خارج الوطن. اليوم كذلك حسن حبينا نتفكروا صديقك الفنان كاتشو ربي يرحمه، اللي هو كذلك قدم كثير خاصة للأغنية الشاوية الجزائرية. صح، يعني الشاوية هو beaucoup plus جزائرية يعني، صح. puisque المواضيع تاعو الله يرحمه، المواضيع تاعو كان يغنيهم بالدرجة يعني الناس كل تفهمهم. و chaque album اللي يخرجوا succès، فيه chaque album اللي يديروا فيه وحده succès. دار دمي دمي همي همي، دريت عليا ولا على صاحبي، هز عيونك، صح، دير الخير وانساه. تاع يعني بلادي يا بلادي. oui، بلادي chaque fois منين يدير البوم عنده وحده succès. هادو الفنانين لازم نحكوا عليهم، لازم ربما الجيل تاع دوك كاين فنانين ما يعرفهمش، حنا دورنا انه نعرفوهم بهذا الجيل، والجيل السابق اكيد يتفكروا ويتوحشوا اغاني، احنا من خلال البرنامج نفكروهم بالاغاني، وكذلك في البرنامج بالاضافة الى الغناء كاين الفكاهه. في كل مرة يزورنا الفنان الفكاهي عثمان 213، مرتين زرنا في المرة الاولى، وعدكم مشاهدينا باللي حيكون معكم للمرة الثانيه، حيجينا بعد قليل، لكن كذلك الفنانين يغنوا اغنيتين، حسن وكميله سمعناهم مرتين، وبعد قليل كذلك حنسمعوا الاستاذ عبد القادر شاعو في اغنية غلقوا الباب. حكينا على معليش نقول على غلقوا. وهذه غلقوا الباب. غلقوا عندها الباب عندها حكايه. حكايه. عندها حكايه. حكاية صرات لي انا وعبد القادر en 2004، normalement en 2005، la télévision، ما نعرف هو يتذكرها ولا. ماني عارف. معليش عبد القادر حكاية normal. La télévision داروا واحد في رمضان، داروا 5 minutes، يعني les 5 minutes هذوك شغل سيناريو، يجيبوا زوج فنانين، وكان الممثل قندوز. عمر قندوز. نحيوه، وممثل معه واحد اخر، شغل هما حلاق وصاحبه، ويدخلوا زوج فنانين عندهم للحلاق ويصرى un petit scénario ثم يهزوا منه العبرة برك. يعني هذيك كانت شغل المجتمع الجزائري، à chaque fois زوج فنانين كل مرة موضوع يعني. كل مرة يديروا موضوع. روح خيرونا تسمى تحت زهري مع شعو. راك شافي عليها. تاع قندوز، دوك نشوف فيها à peu près. كي دخلنا كان جلال هو اللي يحكي لك السيناريو، bon مع تدخل. لا لا، راني شفيت هذه تاع الحفافه هذه. ايوا، مع دخلنا. دوكا جاية تاع الباب. يعطيك الصحة. اي justement كي قلت غلقوا الباب. مع دخلنا يحكمنا جلال، الله يذكره على خير، يقولنا هاو سيناريو كيفاش، bon تجيو تمشيو شغل تحلوا الحلاق، السلام عليكم، تقعدوا، من بعد تجبدوا tel sujet تحكيو عليه مع قندوز، هما يقول لكم كذا كذا باش وخلاص، هذا هو سيناريو. بعد شوية هكذا طلعنا نديروا ماكياج، طلعنا كي حكى لنا bien عبد القادر سيناريو فهمناه، طلعنا نديروا ماكياج باش نبداو في التصوير. كي حنا نديروا في الماكياج، من بعد رحنا نلبسوا قشنا، رحنا نلبسوا les tenues تاعنا، بعد حنا نلبسوا، قال لي عبد القادر، قال لي انت يا اني ما شفيت على والو. واش كان يقول جلال؟ ما شفيتش على السيناريو كيفاش. انا اختارت له سيناريو من دماغي، قلت له نجيو نمشيو انا وياك عبد القادر، شغل كي نوصلوا للباب نتاع الحفاف انا نفوتك بخطوتين، نزرب نشوف فوتك بخطوتين، نحل الباب تاع الحفاف، ندخل ونقفل لك الباب في وجهك، نقفل الباب وانت تهز الغنية غلقوا الباب في وجهي غلقوا الباب. هو قال لي هذه عمر ما نديرهاش. شفيت عليه عبد القادر. والله تفكروا حكايات الفنان القدير عبد القادر شاعو مع حسن دادي. نروحوا الان نستقبلوا عثمان 213. وعلاش يا خالتي مقبل كي جيت واحد ما حبسني، وعلى ما قلتوليش هذاك القفص الذهبي قفص تاع الصح، ماشي قفص غير هكذاك برك، ما بالذهب بصح قفص. على ما قلتوليش كي تزوج تقطع عليك رحمة ربي تولي تنفس من الثقبة تاع البرا. على ما قلتوليش كي تتزوج تولي ما تروحش ال domaine، ما تشمش، ما تكونتيش مع صحابك. وعلاش يا شاعو اللي عملت الحنة ما قلت لي والو؟ علاش خليتني حتى تزوجت وتفرط فيا؟ على ما قلتوليش باللي كي تزوج même يما تولي تحب شيكولا، même يما تعرف l'esthétique، les manucures. وعلاش ما قلتوليش؟ mais c'est trop tard. قبل ما نتزوجو في التليفون تعيط لي تقول لي chéri عمري، دوكا كي تعيط تقول لي وين راك؟ c'est trop tard. دوك واش دير؟ طلق؟ دوك ولاو يطلقوا على جال والو. وحده طلقت على خاطر راجلها يشخر، الاخرى طلقت راجلها ما يبدلش تقاشرو خطره في 4 ايام، وراجل كيف كيف يطلق على والو، يطلقها على خاطر عيط لها في ال fixe ما رفدتش، ولا يطلقها. على خاطر ما تعرفش طيب. Mais انا c'est trop tard، عندي زوج دراري، واحد اسمه شاعل والاخر عبد القادر. خليهم. انا نقول لكم حاجة، اللي عنده مراة معوجة ولا مراة عندها رجلها معوج تصبر كيما صبرت انا وصبروا والدينا، parce que اللي خلاص c'est دراري. برافو، يعطيك الصحة عثمان 213. واش رايكم في الموضوع تاع اليوم؟ شوفوا باللي عثمان ماشي غير هو، ناس بزاف يحبوك، وهو سما ولادو عليك عبد القادر، واحد سماه عبد القادر وواحد شاعو. هذه والله هي لا، الموضوع اللي كان يقول فيه يعني بصح كاينه. كاين هذا في ال social هذا، لو عندنا واش تحب هذه في الجزائر. ان شاء الله كاين. ربي يدوم الافراح. هذا ما يقول بنا ان شاء قدر الله، ان شاء شاعو. الله، ان شاء الله. كاميلا، باش تكونوا حاضرين في الافراح. ان شاء الله، احنا ماذا بينا احنا ان شاء الله ما يكونش الطلاق، احنا ماذا بينا احنا نديروا الاعراس نزوجهم باش يكون زواج العمر ان شاء الله. احنا ما راحش نغلقوا الباب، راح نفتحوا فاصل. بعد الفاصل نسمعوا الاغنية عبد القادر ذكرنا بها الكلمات الكلمات. على كل حال كتبها لي حبيبي يسكن في مارسي، ça fait longtemps اللي كتبها لي، يوسف مصراوي اللي نسلموا عليه. وعجبتني هذه الاغنية هذه، واش انا عاودت كي وسيت لها يعني عاودت je l'ai enrichie كما يقول لك القاوري، ولات حاجة ونجحت يعني، وطلبوها لي مطلوبه، وانا ديك اللي غنيتها. نتاعك فيها كان بزاف مليح. يعطيك الصحه. تأدي فيها ما شاء الله. ويعني هذه حقيقة كي دار الاغنية هذه، bon ما نقدرش ندخل في الموضوع تاعو، ولكن حقيقة صارت له يعني هذه. واش رايك نبعثوا الفنان يغني؟ اه oui، نحب نسمعوا. ما تقلقش خلاص من السمع تاعو، tellement la voix هاديه، وقلت لك الخانات يديرهم. قدمها مليح. للمشاهدين، واش رايك؟ نقدم في بلاصتك. Avec plaisir. نقدم شيخ تاعنا استاذ. ما تنساش برك تدخل بعد الفاصل، هذا ما كان. كيفاش تبداو الساعة نقولوا؟ شوف الاغنية واسمها غلقوا الباب، الفنان القدير عبد القادر شاعو. نخليكم بعد الفاصل مع الفنان القدير عبد القادر شعو في أغنية غلقوا الباب. جرعت من المرار كيسان كيسان، ومن الحلو خديت نوان، جرعت من المرار كيسان ومن الحلو خديت نوايا، حبيبي حبيبي زي فرحان، حبيبي زي فرحان، وانا جمري في حشايا. ربي يا عظيم الشان يا عظيم الشان، وانت تعلم بالسر قلبي يا مولاي. غلقوا الباب في وجهي، غلقوا الباب، غلقوا الباب، راحوا صدوا خلاوني. اش السباب اسيدي، واش السباب، واش السباب، حباب القلب عداوني. غلقوا الباب في وجهي، غلقوا الباب، غلقوا الباب، راحوا صدوا خلاوني. اش السباب؟ سيدي اش السبب؟ واش السبب حباب القلب عداوني. واش غير حباب القلب عليا، خممت اش هو ذنبي، يا ونحبهم وعزاز عليا، عالم والشابد لي يا ربي. حتى الجواب اسيدي، حتى الجواب، حتى الجواب راهم فيه بخلوني، بغاولي العذاب اسيدي، بغاولي العذاب، بغاولي العذاب، ما عرفت شي يسالوني، غلقوا الباب في وجهي، غلقوا الباب، غلقوا الباب، راحوا صدوا خلاوني. اش السبب اسيدي اش السبب؟ واش السبب حباب القلب نساوني. يا منظرة يعطف قلبهم عليا، أنا قلبي وما زال طامع، لو كان يرضوا ويرجعوا لي، يا وندير ليلة بطبول ومسامع، يحضروا الصحاب وأهل الحباب، ونقول سعدي سعدي وفاني. غلقوا الباب في وجهي، غلقوا الباب، غلقوا الباب، راحوا صدوا خلاوني. اش السبب اسيدي اش السبب؟ واش السبب حباب القلب عداوني. ما ظنيت ولا جاني في بالي ينساوي ايام عشرتنا، يا حسرة وين هادوك الليالي، يا حسرة وين ايام لمتنا، كل شي غاب اوعدي، كل شي غاب، كل شي غاب، وبقيت نقاسي في همومي. لا من جاب اسيدي، لا من جاب، لا من جاب خبار لغنى يصبرني. غلقوا الباب في وجهي، غلقوا الباب، غلقوا الباب، راحوا صدوا خلاوني. اش السبب اسيدي اش السبب؟ واش السبب حباب القلب عداوني. غلقوا الباب في وجهي، غلقوا الباب، راحوا صدوا خلاوني. واش السبب اسيدي اش السبب؟ واش السبب حباب القلب نساوني. الله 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 على الصوت الرخيم للفنان القدير عبد القادر شاعو، شيخنا في ختام سهرة اليوم من برنامج زهوة. وشفتك حسن رحت بعيد بعيد بعيد. أنا قلت لك صوتو يديك، صوتو يديك بحرك كما تقولوا، صوتو يبحرك بعيد خلاص. أباك أنا ما نظرش يعني شعبي كيفاش يشوف ليه، نشوف فنيا ليه. نسمع مليح واش راهو يدير هنايا، ونسمع الكلام ونسمع مليح واش يدير، وين راهو يروح، وين راهو يبات، وين راهو ي démarrer، وين نشوف نظره اخرى. للاسف الشديد الوقت خلاص بالنسبة لعدد اليوم، بصح كما تفاهمنا حنزيد نعرضكم في عدد واحد اخر ان شاء الله. كاميلا، يعطيك الصحة اللي كنت معنا اليوم. ربي يخليك. يعني ممكن نقول لك انا اني سعيده، وما كنتش نعبر لك عن شعور اي حد اللي سعيدة اللي جاتني الفرصة باش نكون في بلاتو مع الاستاذ القدير ومع فناننا حسن دادي. الكبير حسن دادي، ومعك انت طبعا في الله هذا يخليك. البلاتو. شكرا جزيلا. يعطيك الصحة كاميلا، نتلاقاو في يخليك. فرص اخرى ان شاء الله. حسن. نقول في ختام هذه الحصة انه j'ai trouvé que l'émission تاع اليوم elle est un peu spéciale. Elle est un peu spéciale parce que درنا حوايج وين ماناش مالفين بزاف نديروهم في les interviews. كانت tellement que عطيتونا جو، يعني انتم مشكورين عليه. داركم، كنتوا في داركم. عطيتونا جو شغل، ولينا نحكيو شغل رانا normal عادي خلاص، يعني ما on se la joue، ما نزيدوش من عندنا، نحكيو واش كاين، يعني ما شاء الله. في الختام تاع الحصة نقول يعني ربي يحفظ لنا الفنانين تاعنا كل، ربي يحفظ لنا الجزائر تاعنا ان شاء الله اللي عزيزه علينا بزاف بزاف، وسلام عليكم. الجزائر بولادها. حاب توجه ثاني الكاميرا، خلاص والفت حاجة بالشاويات، قلنا الجمهور بالك كاين أيثما، أيثما. عجايز كبار يفهموا شاويه، سلم عليهم بزاف وقول لهم بلي نحبوهم، وخلي لك الكلمة الختامية. ايثما ايثما، قيمة غذي سلامث، حسن دادي ومحسن وكاميليا وفنان عبد القادر شاعو يقولوا لكم يحييكم بزاف بزاف، وتحيا الجزائر. يعطيك الصحة حسن. شيخنا، بارك الله فيك، شرفتنا على كل اليوم. حال ما خلانا والو حسن درك واش لا يا رجل الله عليه. يا خويا، يعطيكم الصحة على هذه العرضة هذه اليوم اللي تلاقينا هنايا. vraiment كما قال حسن c'est une كيفاش يقول لك حصة entre famille اللي ضحكنا فيها بزاف، خاطر ما شفتش في les émissions اخرين يعني لاباس بهم، ولكن اليوم حاجة اخرى. الله يبارك. حضورك. رانا ثلاث فنانين معروفين الحمد لله، ونشكركم بزاف ونسلموا كاع على احبابنا كاع في l'Algérie وخارج الجزائر اللي راهم يشوفوا فينا كذلك، نسلموا عليهم، ويجيب لنا يجيب الشفاء لل président تاعنا ان شاء الله. هذه هي. يعطيك الصحة الفنان عبد القادر شاعو اللي كنت معنا اليوم، مع الفنانة كاميلا نور، الفنان حسن دادي، بلا ما نساو الفنان الفكاهي عثمان 213. مشاهدينا، هذه زهوة أغاني، كما نقول كل مرة قصرة حلوة، تشوفوا الفنانين اللي تحبوهم متعودين تسمعوا لهم وتعرفوا مشوارهم الفني، تشوفوا الجانب الشخصي تاعهم، تشوفوا الجانب الإنساني، تشوفوا كيفاش دايرين تاع الصح. احنا في كل مرة يكونوا معنا ضيوف نسلطوا الضوء على جوانب ما تعرفوهمش عليهم. يعطيكم الصحة انتوما اللي بقيتوا معنا وسهرتوا معنا في هذا العدد، ان شاء الله يكون عجبكم. تقدروا تدخلوا la page تاعنا باش تقولوا لنا les commentaires تاعكم، تعلقوا على حسن دادي، على كاميلا، على شيخنا عبد القادر شاعو، تقولنا واش عجبكم واش ما عجبكمش. رانا دائما في خدمتكم، تقبلوا فيها الختام تحياتي، تحيات الفرقة المتنقله HD 1، الفرقة الموسيقية بقيادة فيصل طويلب، وفريق الاخراج سامي، سفيان، ندى ورستم بن ناصر. تهلاو لي في روحكم، بقاو على خير.